فمن لقاءاتنا إلى منازلنا نجعلها قاعدة ونبراسا نعمل به. وها هي المنطقة مقبلة على نهضة حضارية مبادرة سمو ولي العهد الأمين، عسير قمم وشيم تأخذ الصدارة بهذه الرعاية، ثم المتابعة من سمو أمير المنطقة لتكون كما كانت مع الأجداد إلى الأحفاد قمم وشيم. حياكم الله شيخنا الغالي وصحبكم الكريم، والشكر لكم على تلبية دعوتنا، سائلين الله المولى عز وجل أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما عن كل زلل وخطأ، وأن يحفظ أمن وأمان بلادنا الغالية واستقرارها بظل قيادتنا الرشيدة، وأن يعين رجالهم المخلصين وكافة الشعب الكريم على كل خير، وأن ينصر جنودنا ورجال أمننا البواسل، وأن يجمعنا دائما وأبدا على الخير والمسرات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله يا رب السماء والأرض والدنيا والآخرة، يلا عز الدين واحفظ مملكتنا والملك والدولة، واحفظ آل سعود واصلح شانهم واكسر عدوهم. مرحبا ترحيبة يصل صداها لمدى السماء، مرحبا يا شيخنا الغالي محمد بن زهير الوافي، أهلا في بواقة رجال الحجر وغلا حصونها. مرحبا واهلا بشيخ الشمل واخوانه ومن في صفه من الشيوخ ومن رموز ومن لهم قدر ومنزله. مرحبا في دية أمجاد وتاريخ وشرف وبطولة، في بلاد حل فيها الرافعي ومن ركونها، عمني رفع ولو بالقبيلة. مرحبا بالحاكم قالها الفندي وبن متعب وقاله كل رافعي. يا محمد بن زهير اسمع وخذ وقفه من التاريخ، عند ابوك وعند جدك ديرة الحصبة لها وضعية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم تحية المطر. كل رجل في المجلس له ترحيبه باسمه، وكلكم رموز وكلكم شيوخ، ولو يعني اختصينا شيخنا باسمه فهو الضيف ولحق علينا والله يعينه علينا، ما بقي منعم والدوام ويشدنا مع اليوسف. يا لا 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 يا لا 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 يا رسمية ما تزول ولا تغير حتى حرفه في محلها، ما تزول ولا تغير حتى حرفه في محلها. يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا لا لا، ما تزول ولا تغير حتى حرفه في محلها. كان في مثل كل ما شاف واحد فيه سهو وفيه شموخ قالوا مثل الزين لقى الحصبة. اعتذر عن الاعاده لقله الوقت وكثره الشعراء، والله يحييكم تحيه السيف. بيض الله وجهك يا شاعرنا ابو عبد الله ووجه الجميع وصحه لسانك. نكرر الترحيب بضيوفنا اجمل ترحيب، مرحبا مرحبا مرحبا. كما لا يفوتنا في هذه الليله ان نرحب بضيوف معنا في هذا المجلس وهم من قبائل بني شهر، اصحاب واحبه وغلاف، مرحبا بهم تراحيب السيف.
أيضا نرحب بضيوفنا الذين وفدوا على قبيلة بني رافع من قبائل عمرو الشام، من عدة القبائل، من آل الشيخ ومن آل سليمان ومن الشق ومن عضيدات، فمرحبا بهم جميعا. مرحبا مرحبا مرحبا. الشاعر الكبير مرضي بن عبد الله والملقب بسعد الرفيق وشاعر الحكمة له أيضا قصيدة ترحيبية فليتفضل. تحت حكم الملك سلمان وولي عهده طال عمره، كلنا قوة الواجب متى ما دعا يبشر بنا. أتقدم ومثل باسم أبو رعد وأبو سيف رحب، كل واحد من الاثنين في موقفه يسوى بلد. أتقدم ومثل دون أبو رعد وأبو سيف رحب. والد حسن بن زهير الله يمتعه بالصحة والعافية، وحقيقة أن شوشنا أبو عبد الله في هذه القصيدة، ومن هذا الباب حقيقة نشيد بمواقف للواء سعيد بن حسن بن زهير بيض الله وجهه وجنه الله حاله، بيض الله وجهه. كما نكرر الترحيب بكم جميعا، ويعذرنا اللواء فارس بن رفيق، فمرحبا به، مرحبا مرحبا مرحبا. جاء في معية شيخنا واخواله وربعه، ومرحبا به ومرحبا بكم جميعا. مشاركة الآن الشباب الشعار، الشباب المميزين الذين ما شاء الله قادمين إلى الساحة بقوة وبعنف، فقولوا ما شاء الله عليهم وبشر الله وجيهكم ووجيههم. الشاعر عبد الله بن ضيف الله شاعر وولد شاعر له مشاركة فليتفضل. السلام عليكم، جزاكم الله بالخير جميعا. يا لا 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 يا لا لا لا. بعد العشاء إن شاء الله عندنا فترة يمكن نص ساعة أو 40 دقيقة بالكثير، زيد وسمرة ومحاورة عنيفة بين الشعراء، فلا تستعجلون. زي ما ذكرنا في بداية الكلام، ليالي الشتاء طويلة وبنسمر ولا بتسرون مني إلا الساعة يمكن 9. وحياكم الله جميعا، الله يحييكم الله يحييكم. آخر مشاركة مع الشاعر صالح بن علي بن غيثان أبو عمرين، وهو دائما يتفرد حقيقة بقصائد رائعة مميزة، ويرفض إلا أن تكون مشاركته الأخيرة دائما، ولا هو ضيف علينا وعلى قبيلتنا وحتى شعارنا الله يبارك فيهم، حاولوا أنهم يضعونه في المقدمة ولكن رفض إلا آخر مشاركة، فليتفضل. كفو أبو عمرو. ما تزول ولا تغير حتى حرفه في محلها. سلامتكم جميعا. صح لسانك ابو عبد الله وبيض الله وجهك وجمل الله حالك وحال السامعين جميعا. نكرر الترحيب بكم جميعا، مرحبا.
شرفت الليلة مع شيخنا الكبير الحبيب. شرفك بالطاعة يا شيخ أبو عبد الله. سمعنا كذلك التشرف أن تكون معنا وسعدنا كثير. احنا سعد الله يسعدك. أتمنى لك التوفيق. وياك إن شاء الله. أجمل يا أبو فهد. حضرت تقدير الأبو سيف وأبو راج ومثل أهل التهم والحضرة والنادية. أبدأ بذكر الله الخالق يلا قلت قول وصلي وسلم على أفضل نبي الرسول. ثم دعا يا سلام الله عليكم جميعا يا أهل القلة والنوافع والسبك والبرية. الشيوخ الريان وأكبر الشيوخ الريان والأفعال وأهل الكرم في ضيفة الهم والحضرة والبادية. يا لا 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 يا لا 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 ومثل الهم والحضرة والبادية. أبدأ بذكر الله الخالق يلا قلت قول وصلي وسلم على أفضل نبي الرسول. ثم بعدها يا سلام الله عليكم جميعا يا أهل القلة والنوافع والسبك والذريع. الشيوخ الريان والأفعال وأهل الكرم بضيفة الليل بالفعل وصل راس الهرم. أقول والله يجملني مع الحاضرين حضرت تقدير الأبو سيف ومثل أهل التهم والحضرة. إعداد ما لاحت بروق المناشي وإعداد ما هلت مزون الغمامة. يا أهل الوفا والصيت في كل حزة يا منهم في كل الأحيان زامة. أنتم هذا التاريخ والصف الأول ومصين المجد ذروة سنامة. أفخر بكم وأبدأ بكم في نشيدي من غيركم شوف المنابت عدامة. تاريخكم في ماضي الوقت يشهد لفيمتون العز وقعوا علامة. دون على وضح النقا في القصايد والشعر ما يخفى عليه نظامه. صدرت من زين المناهل شفاعة وانقذت من حوض المنايا حيامة. إلى أن وزيته بروس النوايف مع اتصله طوال اشتهامه. والصدق له فيما نظمته مواري ومثبته وموثقه باللزامه. ما هز ريح من الشام هبت مرخي الوزيمة 80 قامه. أما تخاوينا على الوجه الأبيض ولا هجرت قبل دفع الغرامة ولا فرق الدار وسرجت خيلي واسندتها درب الجدار باللجامة. باقي بيوت في فوادي كثيرة لكن عيت باقي بيوت في فوادي كثيرة لكن ما أدري وين زرق اليمامة. باقي بيوت في فوادي كثيرة لكن ما أدري وين زرق اليمامة. على كذا
بقول قولي وختم. صلوا على اللي رافع الله مقامه وسلامتكم. الله يحييكم جميعا، مرحبا ألوف. ضاقت المجالس والمحامي فصدورنا واسعة. مرحبا بكم جميعا باسمي وباسم أخي أبو زيد وأخي أبو خالد وأبنائنا. أقول لكم تفضلوا على عشاكم، الله يحييكم جميعا. حياكم الله حياكم الله. الفندي وبن متعب وقاله كل رافعي يا محمد بن سهيل اسمع وخذ جزاكم الله بالخير. عند ابوك وعند جدك الحصبه لها وضعيه واسمها تاج على راس الشيوخ وغالي يسمعها واصبحت مضمه لاهل السمو واهل الشموخ الذاتي كل من عنده صفات وهيبه وشموخ مثل زين لا دخل في مجتمع قالوا مثل زين لاجل حصبه من شموخ زين بالحصبه. يلا يا رب السماء والارض والدنيا والاخره يلا عز الدين واحفظ مملكتنا والملك والدوله واحفظها لسعود واصلح شانهم وسر عدوهم. مرحبا ترحيب الدنيا صلصلها رماد السماء. مرحبا يا شيخنا الغالي محمد بن زهير الوافي اهلا ببوابه رجال الحجر واغلى حصونها. مرحبا واهلا بشيخ الشمل واخوانه ومن في صفه والشيوخ والرموز ومن لهم قدر ومنزله. مرحبا في ديره امجاد وتاريخ وشرف وبطوله في بلاد حل فيها الرافعي ومن ركونها. عماني رافع ونواب القبيله مرحبا بالحاكم قالها الفندي وبن متعب وقاله كل رافعي يا محمد بن زهير اسمع وخذ وقفه من التاريخ عند ابوك وعند جدك ديره الحصبه لها وضعيه واسمها تاج على راس الشيوخ وغالي يسمعها واصبحت مظلمه لاهل السمو واهل الشموخ الذاتي كل من عنده صفات وهيبه وشموخ مثل زين لا دخل في مجتمع قالوا مثل زين لاجل حصبه من شموخ زين في الحصبه ومن هيبه رجالها كنا عنده مثل نونه والبصر ذا ما يشوف. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة مشاركتي بسيطة وخاصة مع وجود الشعراء والعمالقة وأساتذتنا شعراء المنطقة، لكن الحقيقة الموقف لابد منه. يا لا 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 يا لا لا باسم شيخ الشمال محمد بن حسن بن زهير واسم نواب كعب وباسمي انا وكفت بالحضر يا سلامي عليكم يا بني رافع الموجبات يا سلامي على ابو عبد يا سلامي على ابو رعد واخوانه اشبال الاسد ويا سلامي على ابو رعد واخوانه اشبال الاسد والله انه يشرف كلي وراسي مثل حرفه غير اسمه كرم حتى اصبح براسه حرفه رافعي غير اسمه كرم حتى اصبح براسه حرفه رافعي لا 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 مرحبا يا اسم من كان
كثر وخير مرادك وهوانه في مدار الدرس فما وقفت جمالنا هذا عوض راعي المركز الاول لو مثل 10 فايدة نيابة على قد اليوم السماوية كثر وخير مراد وهوانه في مقام رساسه وبنيانه تستحقون الكرم يا قبايلنا وانت يا ابن زين شيطان يجمعنا هذا عوض راعي المركز الاول لو مثل 10 في بني عمرو كان على النجوم السماويه ما بدينا في تخلات واخوانه والزمن ما يخفي الصدر بيبانه نحكم الامثال حزات قبايلنا الله الله كم فردنا وجملنا ما نخالف ولا ما خالف عن الحق والاول ولا ما خالف عن الحق والاول ما دام ان الشعر والمنبني عمرو سم وحده في الشعر يا السماويه ترى نظيفة لا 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 طيب يا اخي طيب طيب الله كفيت ووفيت وسعدتنا واكرمتنا والله كم جملتنا حتى انا ماني بشاعر ولا نايب جميل الدني فوق الثريا وفوق المشتري بس الشعار لا تسمعي معي أشهد إن قامت الواجبات وفي الحقوق واخذها من كل سوق. جنبها أبو سيفه ما يلحقه من ناس لو للتقاكم انفقهم. غليت الأسواق من يوم جانا أبو رعد دمتي يا وجه السعد. كفيت ووفيت واسعدتنا واكرمتنا والله كم جملتنا حتى ما ماني بشاعر ولا نايب قبيله وبني فوق الثريا وفوق المشتري.
محمد بن زهير يوم القدر كل بالربع يسافر على أم القرى ما بقي عنده سنة أشهد إنه قام بالواجبات وبالحقوق واخذها من كل سوق جنبها أبو سيف ما يلحقه من والأم بالتقى قوم بقوم غليت الأسواق من يوم جانا أبو رعد تمتيا وجه سعد كفيت ووفيت واسعدتنا وكرمتنا والله كم جملتنا حتى اماني بشاعر ولا لا يبقى بلا هذا وانا عبد الله وجمال قبيله من قبيله والعافس الدعاء وفوق المشكله مرحبا يا ابو نمر والشعب والبن زهير فارس مدير عمر لو يصيح الصايح ويعتلي راس القرى فانا بين الناس ارى ابصرك بين الرجاجيل وعيوني حقوق يوم سبت القوم سوق ابصرك بين الرجاجيل وعيوني حقوق يوم سبت القوم سوق وارفع البيغالنا والبيارق والعلوم بين الشمر والبقوم لا تهايب لا ونظف السما عد بين الناس عد وانت مثل الصقر في الريع والوكرمتنا بجمالك جملتنا